المسمن المعمر اللي غادي نصيبو اليوم اللي غنديروه في الفطور. دونك غادي نوريكم المقادير اللي كندير انا. كل واحد كيختلف من دار لدار ولا من مرا لمرا. كل وحده كل بنت كدير داكشي اللي كيبان ليها لوجيك. دونك انا غادي نوريكم المقادير ديال هاد. بعدا اليوم راني غادا معكم، راني شاده تشالنج ديال كل نهار. كندير لكم النهار اللي كنفطر في الدار راه كندير لكم الفطور ديالي، النهار اللي ما كنفطرش في الدار راه ما كنحط لكمش داك النهار. كي قلت لكم الفيديو اللي غادي يتحط نيت غيكون تحط دابا، غيكون فريمون تحط دابا شي نهار بعدا ليكم باش يكون تحط. دونك هذاك هو النهار الثالث ديالي انا في رمضان اللي غنوجدو انا بيتجيه. دونك لا ماجوريتي ما كنفطرش في الدار. دونك فوالا. دونك غنوريكم المقادير ديال فينو، 2 زلايف ديال الطحين، معلقه كبيره ديال السكر سنيده، ومعلقه كبيره بلوتو علقه صغيره عامره ديال الملحه، الخميره الفوريه اولا الخميره ديال الخبز، الخميره الحمراء ولا الخميره ديال الحلويات، وغناخذوا معلقه كبيره ديال الحليب اون بودر نيدو. دونك اي حليب بودر عندكم غناخذ منه معلقه كبيره عامره. دونك ندوزو على بركه الله بوغ ليتاب سويفونت. لو بيتران ديالنا كنديروا تو سكي سيك، كاع النواشف ديالنا. نديروا زلافه الاولى ديال الطحين، زلافه الثانيه ديال الطحين، اي زلافه ديال الفينو. دونك هنايا غادي ندير ما دافي ماشي مغلي مي ما دافي. اش غادي ندير فيه؟ غادي ندير فيه ديك لا كوييره سوب اولا معلقه كبيره ديال سنيده، غنديرها هنا. وغادي ندير معاهم الخميره ديالي ديال الخبز هي اللي غندير معاهم. نخلطوها حيت الخميره مع السكر والمدافي كتفاعل لينا، غادي تولي دير بحال اون موس منفوخه وغنكبوها. دونك هادي غنخليوها دو كوتي. معلقه كبيره ديال النيدو عامره بحال هكا. دونك نحركوا النواشف ديالنا نخلطوهم حتى يتميلونجيو. كيف ما شفتوا هي دات لينا واحد لاموس من الفوق. هادشي غير ما خليتهاش مازال تفاعل بزاف، مع دا جاي الفي سوبر شو بحال سخون. دونك انا نديرها غير هكا. غادي نخويها هنايا باش نعجن، حيت مازال خصني نخليها ترتاح ومازال عندي ما نقدي، عاد نرجع ليها ان شاء الله. دونك غنخويها كلها هنايا. جو نسي با مي بون انايا الناس كاينين اللي كيعجنوا بالماء، انا غنعجن اليوم بالحليب. دونك الحليب كيجيني حسن، كيجي هشيش على قبال المسمن، كيجي زوين. والخميره ديال الحلوه اللي قلت لكم طوطالا غادي نحتاجوها هي والفينو وشويه ديال الطحين مع زبيده مذوبه وشويه ديال الزويته، هي باش غادي نورقوا المسمن ديالنا. وعاد ندوزو للحشوه. دونك دابا ندوزو للعجينه ديال نبداو نعجنوا بالبيترا. ما عجننا العجينه ديالنا، درنا ليها لو فيلم اليمونتير. نخليها لو طون. انا نمشي نقضي غراضي غابيدمون حتى نرجع عاد غنقضيها.
دونك خليوها ترتاح لو طون اللي بغيتو، حيت المسمن كل ما خليتوه يرتاح كل ما كيجي مزيان. دونك نمشي نقضي غراضي، نرجع ندير كويرات ونحطها عاد نبدا نصيب لافارس، حيت الا صيبتو لافارس ومشيتي هذا وداكشي اللهم احسن تفخش تكون بحال هكاك، تصايب لافارس لو طون عاوتاني تعطيها الوقت فاش تخمر، وباش ما تحسوش باش ما يجيكمش مسمن ثقيل باش ديروه، ونيت او ميم طون تقضيو غراضكم وانتم مرتاحين. بحال يجيكم خفيف مسمن على كنتو دوزتو فيه ساعه ولا ساعه ونص هو كيخمر وبما تعجن وخمر عاوتاني كويرات وخمر. دونك كتقضيو بحال كدير دي بريك دي بوز كتجيكم مزيانه. دونك فوالا، دونك انا نمشي نقضي غراضي ونرجع لكم من بعد فاش نبغي ندير الكويرات ديالي. كيف ما شفتوا قداش ولات. دونك نحيدوا ليها السلوفان. دونك فوالا هكا درتها طويله كوم اون باغيت، وشديت موس قسمتها دي طرونش النيفو ديالي انا شنو بغيت. انا ما كنعرفش نقجها كي كيقولوا ديروا كويرات، دونك غنديرهم نحاول نديرهم كويرات كوميم، وغنشد زويته ديال نباتيه وغندهنها من الفوق. علاش؟ بور نو با افوار هذيك لاكوش القاصحه، ويبقاو رطيبين وزوينين. ومن بعد ندوزو طريقه التحضير ديال لا فارس اولا الحشوه اللي غادي نعمروا بها المسيمنات ديالنا. المره ديال المسمن غادي نحتاجو 2 بصلات، 3 طماطيشات، لو كونسونطري طوماط هذا نورمالمون ديال البيتزا ستار اللي كناخذ ديما، هي اللي غادي ندير في هذه الحشوه ديالنا. دونك ندوزو الطريقه ديال التحضير. هنايا غنحتاجو هذا البلاندر. هذا البلاندر هذا هو اللي ندير فيه كلشي باش نزربيو، حيت عارفين الوقت راه ما كاينش. دونك نورمالمون غندير هنايا 2، دابا درت وحده ومازال غنزيد الثانيه. دونك فوالا هما هنايا ما قدونيش 4 ديال النصوصات، دونك ندير 3 وعاد نزيد رابعه. فوالا دونك ها هي تحكات لينا هذه. دونك غنديروها في المقله ديالنا. هنايا غنزيدو النص الثاني اللي بقى. اي فوالا فوالا. دونك دابا ندوزو لا طوماط، نخليها بجلوفها وغنخليها بزريعتها، حيت نورمالمون غادي تطحن و او ميم طون باش يبقاو لي بينيف ديالها.
الميلونج غادي نعمرو به المسمنه ديالنا ها هو وجد. لو كومبل دون ليستوار سي كو لا خصها تكون بحال اون بات، ما خصهاش تكون جاريه وما خص ماشي شاريه، حيت فهمتوا حيت نورمالمون غادي نديروها في مسمنات، دونك الجاريه ما غاتجيش. دونك بحال هكا سو فورم دون بات كتجينا سهله باش نيطاليوها وكتجي مزيانه، ما كتجيش بحال زعما العادي. دونك فوالا دونك ها هي. دونك ها هي سلاد. دونك ندوزو الحوجات ديال الشناقور. وضروري سلاد ماروكان مع الحوت، هذه الوقت ها هي شلاضه بمطيشه والبصله. تقدروا ديروها غير في هذا وطحنوا غير بشويه، غير بشويه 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 حتى تبان لكم هذه باش ما تطحنش كامله تسحق. وها هي الشلاضه ديالنا ماروكان موجوده، خاصها غير لي زيبيس. ندوزو البريوات معمرين بالبطاطا والطون وبصله مشحره. دونك هنايا شنو درت هنايا واحد 6 ديال البطاطات موين، ماشي كبار وماشي صغيورين، موين شويه بين وبين. شديتهم طحنتهم بهادي، هادي اللي كطحن البطاطا وداكشي، ها هما طحنتها معكتها بلوتو. دونك هذا هو القوام اللي غنحتاجو حنايا. دونك فوالا دونك من مورا هادو غادي ندوزو باش نقيو البصله ديالنا. دونك غنحتاجو هنايا 2 بصلات، هما اللي غادي نشدوهم غنقيوهم وغنشلضوهم. دونك ندوزو النقيه ديالهم. دونك احنا نقيناهم. دونك ندوزو دابا للتشلاط ديالهم. غنبغيو هاد القياس هذا. انا فيما غنطحن لكم البصله غنقول لكم عينيا. هاد الجديده حاره تبارك الله بزاف، عاد زعما دي اللي موجوده دابا. هذه كيقولوا لها كركوبه، ما عرفت كركوبه انا هادشي يلاه بديت كنتعلموا. دونك غادي نديروا هادشي كامل غادي نكبوه في المقله ديالنا. دونك دابا هي شلضناها ودرناها في المقله. كونسيرنو العطريه غنحتاجو الملحه والبزار. دونك هما اللي غنحتاجوه، حيت ديجا كتعرفوا الطون ديجا فيه النسمه ديالو، فروماج حتى هو مالح. دونك غنحتاجو غير شويه باش نتسمو. دونك ما نديروش العطريه كامله، غنديرو غير هاد الجوج هادو وغنتكونطونطاو بهم. دونك هنايا بلاصه من الزيت اوكي غندير الزيت العود من بعد شويه كيك، ولكن دابا غادي ندير الزبده. غندير هاد لا بورسيون ديال الزبده، حيت الزبده كتزيد تلذذ هاد البريوات ديالنا. دونك احنا درناهم فوق العافيه. مشات يلا دابا كاع شحال الساعه 4:15. دابا كاع الناس شو مشات، دابا كاع العيالات والبنات شو مشات في كوزينتهم. دونك البطاطا اللي كنا معسنا قبيله وسلقنا، دونك غادي نزيدو عليها بصيله ونزيدو طون، ومن بعد طون غادي نزيدو الفرomاج غابي، ومن بعد غادي نزيدو المعدنوس. دونك فوالا دونك اش غادي نديرو اون فا تو ميلونجي. غنخلطو هادشي كامل. انا هادو ما غابيتوش رقيق، خابيتو غليظ بالعاني باش الا فاش ندخلوه الفران يدوب ويجي زوين. بحال قلتي كديري اون طرونش ديال الفرomاج لداخل، غادي ديري هكا وتتهنيتي كي جيتك. وسون اوبلي هنايا نسيت ما قلت لكمش، درت البزار والملحه زدتهم شويه حيت باش نقاد، حيت لا كونتيتي كبيره هكاك. دونك فوالا دونك غنخلط كلشي بالفورشيت. دونك فوالا حنا خلطنا لو تو، غادي نخليه هنايا. غندير عليه السلوفان ونمشي نجيب الورقه. بالنسبه لكم نتوما حيت الورقه الحمد لله حلوه حدايا، دونك حتى كنحتاجها في لانستون طي عاد كنمشي نجيبها. دونك غنمشي نلبس الجليبه ديالي ديال السوق ونمشي نجيب الورقه ديالي. دونك بور فو سي سري ميم با اون فراكسيون دو سكوند، حيت فيديو غيتحبس وغادي يعاود سخا ريديماري ويتلاصق. مي انا بغيت نبارطاجي معكم هذا لو مومون هذا. دونك فوالا دونك الجلابه ديالي هي هادي الجلابه ديالي ديال السوق. هاد السويك انا شحال حمقني ديال فينيزا ايس صغيور بحال هكا، بحال هكا التغذيه خفيفه هكا كنمشي نديه معايا. دونك هادي الجلابه ديالي خديتها موجوده، فريمون موجوده وبارده وما كتلصقش حتى حاجه وكتصلح ليا. دونك خليكم معنا نمشيو نجيبو الورقه ديالنا. دابا الورقه ديالي وشريت حتى لي فون ضروريه منهم.
فوالا هنايا صلينا العصر ديالنا ونقراو ما تيسر من القران الكريم. كتعرفوا بان هذا الشهر العباده، والواحد كل ما قرا القران مزيان الحسنات حتى هما كيكونوا مزيانين مدوبلين ومتريبلين ومكوادغيبلي. دونك الواحد يساي دو فيغ لو ماكسيموم ويحاول يتقرب لله دو بلوز ان بلوس. هاد الشهر هذا الواحد يبروفيتي فيه. الله يسمح لينا في الشهورات الاخرين كل واحد كيكون غارق مع خدمته مع بوكو تشوز. دونك الواحد من الاحسن ما ينساش الله ديالو في هذا الشهر هذا، يتانكوراجا بكاع لي مويان، والله يتقبل منا هاد التلاوه. بوغ غاني ان بو طون درت اون غراند اسيت هي اللي غادي ندير فيها الحوت كامل. دونك غادي ندير فيها دونك هنايا ملويه. هاد الملويه هادي غادي نديروها في الطحين مزيان عاد. دونك عافي مع الزربه، من بعد درت الصول ودرت السيبيا حتى هو. ديالنا تبارك الله كيتخمروا مع الحال سخون، قلت نخليهم يرتاحوا على خاطرهم، مي بارامون خليتهم بزاف عاد. دونك غنقاد دابا شي جوجات ولا ثلاثه ديجا دي 7 قلقسمين 7 قلقسمين قلقسم. دونك يلا مبقى ليا والو، بقات لي 10 مينوت الله يحفظو صافي. اي فوالا هنايا كان ايطالي لاباط ديالي، كان ايطاليها مزيان مع زويته نباتيه. عاد كندير عليها داك الخليط اللي درنا ديال البصله مشحره ومطيشه. انايا كذب عليكم جاتني شويه غليظه لاباط، ما عرفتش واش ما ايطاليتيش بزاف ولا خليتها ارتاحت بزاف، جو نسي با. مي بون او تاع الحشوه كانت شويه سخونه. وعاد ندوزو للحوت. عرفتي راه ما نعاودش لكم كوكوت مينوت. هنايا عرفتي تكون شي 7 قسمين 7 وربع. دونك بقات واحد 5 مينوت للمغرب، ولكن الحمد لله يستر الامور وقادين كلشي. فوالا نوض الطبله ديالنا. دونك الحمد لله كلينا ما قسم الله. دابا هذا السحور. اسمحوا لي داك الفيديو اللي داز ما وريتكمش لي طافينا ديال لي طارطوليت ديالي ها هما. دونك فطرنا تسحرنا بلي طارطوليت والرايب ديال دايا الشرقي. كيعجبني هاد بينيا كولادا اناناس كوكو. دونك فوالا دونك هذا السحور، و جيسبر كو نهاركم لا غد لي يكون داز مزيان، وفطوركم ديال هاد النهار يكون تا هو داز مزيان وبالصحه والراحه.